so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down. اهلا وسهلا، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم جينواز بطريقه اللي سهله مبسطه وناجحه. غادي نحتاجوا ليها في المقادير ديالها 4 البيضات يكونوا بالحراره ديال الغرفه. الا كانوا الافراد كثار يعني بغيتوها تجي كبيره غادي ديروا 6 ديال البيضات. عندي 200 غرام ديال السنيده اي ما يعادل 2 ديال الكيسان ديال العنبه و200 غرام ديال الفورس، ومن الاحسن الفورس يكون مغربل من قبل. عندي خميره وفاني. الفاني تقدروا تعوضوها بالسائله نفس الحاجه. غادي ناخذ البيض هو الاول. كيف قلت لكم البيض خاصو يكون بدرجه الحراره ديال الغرفه. الا ما كانش ديجا عندكم نسيتوه في الثلاجه غادي تاخذوا بحال هكا الاناء اللي غتخدموا فيه وغديروه هنا من التحت ديالو شي كاسرونه ولا شي حاجه في بلاصتها. المهم شي حاجه من تحت اللي ديروا فيها الماء سخون باش داك البيض يلاه يسخن شويه بدل ما تخدموه، لانه معروف البيض الا درتوه هو بارد ما غاديش تنجح معكم الجينواز. خاص البيض يكون بدرجه الحراره ديال الغرفه. دابا غادي نزيد عليه السنيده. غادي نخليو الدقيق على جنب. غادي نخدمو دابا البيض. غادي نخدمو هذا البيض والبيض والسنيده حتى يطلع مزيان، حتى يولي اللون ديال الخليط ابيض. انا غادي نوريكم الشكل كيفاش غادي يولي. غادي نخلطو دابا تقريبا مده ديال 10 دقائق بين ما يطلع مزيان وغادي نرجع معكم. يطلع البيض واحد شويه كيف ما كتشوفوا. غادي نزيد ليه ساشي ديال الفاني، نديرو له فاني وغادي نكملوا التخليط ديالو حتى يطلع مزيان ويولي بيض. فاش كيولي الخليط على هذا الشكل هنا صافي كيكون وجد. غادي نخرج دابا هنا باش نزيد له الفورس والخميره. هانتوما تشوفوا انا باش نحطو هنا باش تشوفوا كيفاش غادي يجي باش يبان لكم مزيان. كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالو، واللون اللي كيوصل ليه كيولي بحال هكا ابيض. دابا غادي نزيد له الفورس. غنزيد بشويه بشويه وانا كنخلط هكا من التحت للفوق. كيف ما قلت هذا الدقيق خاصو يكون مغربل من قبل. خاصنا نهبطوها غير هكا، كنهبطو وكنطلعو باش ما نخسروش الشكل ديال الكريمه اللي حصلنا عليها. ما ديروش الفورس مره واحده، غير بشويه بشويه.
دابا الخماره. نزيد الكاس الثاني كيف ما قلت غير بشويه. من بعد ما ساليت الدقيق اللي عندي كله، خديت مول دهنته بالزبده مزيان ودرت له رشيت عليه دقيق حتى هو. الا كان عندكم الورق ديال الزبده من الاحسن باش تضمنوا انها ما غاديش تلصق لكم بمره. ما كانش غادي دهنوها مزيان سواء بالزيت سواء بالزبده وتكتروهم نيت وديروا لها الفور. دابا غادي نخويه، غنديرو في الفران. انا ديجا مشعلاه من قبل، خاصو يكون على 180 درجه، ونشعلو له غير لتحت حتى نشوفها تحمرات نيت طلعات. عاد نشعلو له الفوق باش يتحمر شويه. نخرج الهواء اللي فيها صافي. ودابا غادي ندخلوها للفران تقريبا المده ديال 35 دقيقه حتى ل 40 دقيقه على حسب الفران اللي عندكم نتوما. والعافيه ما تكونش مجهده بزاف، 180 درجه كافيه. ونخليوها ما نحلو عليها ما نقربوا ليها كيف ما العاده، نخليوها حتى تطلع مزيان. نطلعوا عليها غير من الزيت حتى تبان لكم طلعت مزيان وتنفخات وبداو الجناب ديالها كيتحمروا. الا كان عندكم ديال الضوء تشعلوا ليها من الفوق باش تحمر، ما كانش غادي تخليوه حتى يتحمر مزيان ومن بعد تطفيو عليه. انا غادي ندخلها الفران دابا ونرجع معكم. من بعد ما كتبلنا لاجينواز، انا هذه خدات لي تقريبا 35 دقيقه. هذا هو الشكل ديالها، كتجي طالعه ومنفوخه. انا غادي نخليها حتى تبرد مزيان ومن بعد غادي نقطعها طبقات باش نعمرهم بلا كريم. نخليها تبرد ونرجع معكم باش نوريكم لي زيتاب الاخرين. من بعد ما كتبلنا لاجينواز وكتبرد مزيان، هذا هو الشكل ديالها، كتجي رطيبه وزوينه. انا قسمتها على 3. دابا غادي ناخذ كاسرونه غندرت فيها هنايا الليمون، غنزيد عليه نص ديال الفاني، ما غاديش نديرها كامله، ندير غير نصها. وغادي نزيد عليها 2 معالق كبار ديال السنيده. غادي نديرها فوق البوطه وغادي نخليها حتى تطلق مزيان وتذوب هاد السنيده. ومن بعد غادي نستناه يبرد شويه من السخونيه ديالو وغادي نسقيو به هاد الجينواز ديالنا. وعاد غادي نبداو نعمروها بلا كريم. انا غنديرها فوق البوطه حتى تسخن ونرجع معكم. ملي صايبنا الليمون دابا غادي نسقيو به. غنسقي الجهه التحتانيه اول جهه. الا مبغيتوش ديروا الليمون تقدروا تعوضوه بشويه ديال نيسكافي، ديروها مع الحليب وديروا معها شي منسم اخر الا بغيتو، ولا ديروا غير سميتو الماء وديروا معاه شويه السكر وديروا فوق البوطه وتخليوه حتى يغلي مزيان وتسناوه يبرد شويه وسقيو به حتى هو كيجي زوين. من بعد ما سقيت الطبقات كاملين ديال الجينواز، سقيتهم كاملين بالليمون. دابا غادي نصايب لا كريم شونتي.
غادي ندير هاد الساشي الاول، غنديرو بيض، غادي ندير معاه الكاس ديال الحليب يكون بارد. انا غادي نزيدو غير بشويه بشويه. الا بغيتو الا خويتوه كله في دقيق يقدر يجيكم شي شويه مطلوق، خاصكم تبقاو تزيدوا. انا كندير لابودر وكنزيد عليها الحليب وكنشوف، ما كنكثرش الحليب حتى نشوف واش غادي تجيني ثقيله ولا لا. دابا غادي نبدا نخلط ونشوف هذه كيفاش غادي تجي. من بعد ما درت الطبقه الاولى بالكريم شونتي البيضاء، دابا غادي ندير الطبقه الثانيه بالكريم شونتي غوز. نتوما تقدروا ديروا الالوان اللي بغيتو، ولا بغيتو ديروها كلها بيضاء حتى بالبيض غتجي مزيانه. انا بغيت ندير فيها الالوان، غادي ندير هنايا الغوز، مغاديش نديرها كامله، غنخلي منها، نخلي تقريبا الربع ديالها. وهنا عندي كاس ديال الحليب بارد، انا غادي نزيد فيه هذا عندي ملون احمر، غادي نزيد فيه الملون الاحمر. غادي نزيدها مع الكاس ديال الحليب، غادي نخلطو، غادي نزيد ليه اللون. دابا غادي نزيدو بشويه بشويه كيف ما قلت لكم في الاول، وانا كندير له الباطيغ.
الحلوى ديالنا، كتجي غزاله بنينه بزاف. وبالنسبه للزين كل واحد يزينها كيف ما بغى. انا زينتها بهاد الحليوات ودرت لها الفيرميسيل هنايا في الجناب بالنوار، ومن الفوق درت لها الفيرميسيل بلي كولور. بصحه وراحه، والى الفيديو القادم ان شاء الله. تهلاو فراسكم، باي باي.